السلام عليكم، مرحبا بكم الناس ايتي عزة. راه جبنا لكم هاد الغلايه هادي فيها جميع العبارات كما كتشوفوا. العبارات ديالها راه كاينين كاملين، الصغيرة ال moyenne والكبيرة، والكبيرة حتى هي. هادي راه كتهز كاس ديال القهوة. بالنسبة للثمن ديالها راه كتبقى ب45 درهم فقط. كاينه هادي اللي كتجينا بثلاثة د الكيسان، الشكل ديالها زوين اللهم بارك. هذه كتبقى لكم الثمن ديالها ب60 درهم فقط. وكاينه هذه 6 الكيسان حتى ل7، راه كتبقى لكم هذه الثمن ديالها ب70 درهم. الشكل ديالهم زوين اللهم بارك، غلايات نقيين، حاجة مليحة. كاينه هذه حتى هي كبيرة فيهم كاع، ديرها الكبيرة كتبقى لكم الثمن ديالها ب80 درهم. الشكل كما كتشوفوا راه الاغلبية عارفهم كي دايرين. مرحبا بكم الناس اللي العشاق ديال القهوة، اللي كيبغيو كاس القهوة ولا عزيز عليه يشحر القهوة ديالو لراسو، راه كاينين هادو بجميع العبارات ومرحبا بالجميع.